وصلة رقص مع نجمات هوليوود. فيديو مبهج لأحمد سعد شارك المطرب المصري أحمد سعد في حفل ختام الدورة الثالثة من مهرجان البحر الأحمر السينمائي الذي أقيم في جدة بالمملكة العربية السعودية. ونشر أحمد سعد مقطع فيديو بصحبة نجوم هوليوود خلال حفل ختام مهرجان البحر الأحمر السينمائي الدولي. في الفيديو ظهر أحمد سعد وهو يؤدي أغنيته وسع وسع إلى جانب نجوم عالميين مثل هالي بيري وأدريان برودي وباز فيجا. وأوضح مقطع الفيديو تواجد النجم العالمي أدريان برودي والممثلة الأمريكية هالي بيري في حفل ختام الدورة الثالثة من مهرجان البحر الأحمر السينمائي، وكان معهما الفنان أحمد سعد وظهر وهما مندمجان في الغناء معه.